السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أيها الأحباب، لا تغفل عن هذه السنة، وهي ما يتعلق بنزول المطر. بعض الناس بتمطر وبينتهي المطر ولا يطبقون هذه السنة، وهذه السنة أيها الأحباب علامة على صدق الإيمان وصحة بنيانه وسلامة أركانه. والله هذه سنة عظيمة غفل عنها كثير من الناس، وهي عند نزول المطر تقول اللهم صيبا نافعا، اللهم صيبا نافعا. وبعد نزول المطر تقول مطرنا بفضل الله ورحمته. هذه الكلمة التي يتساهل ويتغافل عنها كثير من الناس علامة على صحة الإيمان. أصبح مؤمن بي وكافر، كما قال الله في الحديث القدسي. المؤمن ماذا يقول؟ يقول مطرنا بفضل الله ورحمته، أما الكافر فيقول مطرنا بنوء كذا وكذا. فلا تغفل عن هذه السنة، وعلم أولادك إياها، وعلم أهلك، وعلم أصدقائك، وانشرها حتى تأخذ الأجر والثواب، فإن الدال على الخير كفاعله، كما قال النبي صلى الله عليه وسلم. كذلك يا أحباب، عند نزول المطر الدعاء مستجاب. والله الدعاء مستجاب عند نزول المطر. إذا نزل المطر هذا وقت من الأوقات التي يستجيب فيها تبارك وتعالى الدعوات. لك حاجة عند الله، كلنا لنا حاجات عند الله. استغل هذا الوقت وادعو وارفع الدعوات إلى ربك، فإن الله سيستجيب لك، ولكن ادعو بقلب موقن. والسلام عليكم ورحمة الله.